الفيديو ده مهم جدا لاي حد بيعمل او بيفكر يعمل جلسات علاج طبيعي. قرايبنا واهالينا وابائنا وامهاتنا والناس الكبيره اللي دايما بيروحوا يعملوا جلسات محتاجين يشوفوا الفيديو ده ويبقى عندهم الوعي او الثقافه الاساسيه اللي يبقوا عارفين بيها يحددوا هم فعلا بيستفيدوا ولا بيدفعوا فلوس وخلاص في الارض، ولا ممكن كمان يكونوا بيتضروا. مش عشان انا طالب علاج طبيعي فانا هاجي اسوق لك العلاج الطبيعي. العلاج الطبيعي مش محتاج يتسوق له، وسواء انا او انتوا هنيجي في وقت ما ونحتاجه، ده لو ما كناش احتاجناه قبل كده. فانا هنا عشان اعلمك ازاي تعرف ان ده علاج طبيعي وحش وده علاج طبيعي حلو من غير ما تضيع فلوس ووقت ومجهود. فما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب، ويلا بينا نبدا. اول حاجه، ايه اصلا العلاج الطبيعي؟ العلاج الطبيعي باختصار هو بيعمل حاجه من الثلاثه، يا اما بيريستور يعني بيرجع الاصابه، يعني لو حاجه او جزء في الجسم اتصاب بنحاول نرجعه يرجع كويس تاني زي ما كان. لو ما عرفناش نريستور بنعمل حاجه تانية اسمها كومبنسيت، او ان احنا بنعوض حاجه. يعني انت عندك حاجه فيها مشكله بس احنا مش هينفع نعالجها هي نفسها، فاحنا بنحاول نعمل خطط تعويضيه بنخليه يعتمد على حاجات تانية بحيث ان هو ما يحسش بالاصابه ويبقى فانكشنال او كويس ويقدر يتعامل في حياته تاني. ولو ما عرفناش ريستور وما عرفناش نكمبنسيت بيبقى هدفنا بس ان احنا بنقلل الالم. وايوه انا شايف ان ده جزء وهدف رئيسي في العلاج الطبيعي. انت بس لو عندك اصابه واحنا قللنا لك الالم بتاعها هتفرق معاك جدا، خصوصا في ناس بيبقى عندهم الالم ده مستمر لفتره كبيره في حياتهم، فبيكون العلاج الطبيعي حاجه اساسيه ومهمه جدا ليهم ولحالتهم النفسيه. ومن هنا نبدا اول نصيحه، ان انت لما تخش تعمل جلسه علاج طبيعي خصوصا لو في اول مره تروح فيها العياده، لازم يتعمل لك اسسمنت او تشخيص او كشف كامل ومفصل ليك قبل ما يتعمل لك اي علاج في الدنيا. وده اللي بيفرق فعلا في الدكتور الكويس اللي بيعرف يشخص ويطلع المشكله اللي عندك، عشان لما نبدا العلاج نبقى احنا مركزين عليها، فلا نضيع وقت ولا مجهود ونبقى شغالين في الحاجه صح على طول. فمثلا ممكن يكون مريض جاي لي عنده وجع في ركبته، ولو انا دكتور مش شاطر وما عملتش تشخيص كويس هفضل اعالج في الركبه واصلح في الركبه واقوي فيها وما يتحسنش، ونكتشف بعد كده ان المشكله اصلا ما كانتش في الركبه، انا كان عندي خشونه في مفصل الحوض، ومن ضمن خصائص خشونه مفصل الحوض انه ممكن يسمع في الركبه. فانت ما تبقاش عندك مشكله في ركبتك ولا تعرف ولا الدكتور يعرف، ونفضل نعالج في الركبه وانت اصلا مشكلتك ملهاش دعوه بالركبه. وكذلك ممكن مشكله تكون في الكاحل وما تكونش عامله لك الم فيه، تكون عامله لك الم في منطقه تانية زي الركبه زي الحوض زي ظهرك، ولو ما اتعملكش تشخيص صح مش هنكون عارفين ونبقى احنا بنعالج في حاجه والمشكله في حاجه تانية. بل كمان ممكن تكون رايح عشان وجع في كتفك ونفضل نعالج لك في كتفك وانت اصلا عندك مشكله في المراره، ولو كان دكتور واعي شويه وسالك وبدانا نفحص حاجات باطنيه زي كده نلاقي المشكله اصلا في المراره مش في كتفك، ويبقى وفرنا وقت ومجهود كبير قوي بان احنا رحنا على طول الحاجه اللي عايزين نعالجها. يبقى اول نصيحه، لو ما اتعملكش تشخيص صح وعرفت ايه المشكله اللي عندك اللي احنا نشتغل عليها، يبقى ده اول ريد فلاج، وابعد على طول ودور على مكان تاني كويس. بمناسبه الريد فلاجز، فايه الحاجات اللي انا ممكن اشوفها في العياده تخليني اهرب وادور على مكان تاني يقدم لي خدمه طبيه احسن؟ قلنا اول حاجه ان انت بتتعالج على طول من غير ما تتشخص ومن غير ما نعرف ايه المشكله. تاني حاجه ان وانت بتتعالج بتتعرض لطرق علاجيه ما فيهاش اي تدخل منك، زي الكهرباء واللمبه الحمراء والحاجات اللي احنا كلنا عارفينها. ايوه هي بتساعد، وايوه هي بتقلل الالم، وايوه هي ممكن تصلح، لكن الحاجات دي كلها تكميليه، الحاجات دي مش الاساس وما ينفعش اعتمد عليها. فانت لو رحت عملت جلسه علاج طبيعي اتعمل لك فيها اجهزه كهرباء ولمبه حمراء ومشيت ما عملتش حاجه تاني، فللاسف انت كده ما اتعالجتش ومش هتتعالج طول ما انت مكمل كده. انت لازم يتعمل لك تمارين، عشان ده دواء العلاج الطبيعي. زي ما دكتور البشري بيديك دواء عشان تخف، احنا بنديك تمرين عشان تخف. فانت لازم تعمل تمارين ولازم تشتغل بنفسك عشان تبدا تخف فعلا، ما بتبقاش بتدفع فلوس على الفاضي وانت مش بتستفاد حاجه. كمان ان وانت في الجلسه او انت في التمرين ما بيبقاش في سوبرفيجن عليك، ما بيبقاش في حد مشرف عليك شايفك وشايف انت بتعمل ايه صح وايه غلط، عشان احنا لو بنعمل الحاجه غلط يبقى احنا مش بنستفيد منها. وصدقني الفروقات بسيطه، يعني انت ممكن تبقى بتعمل التمرين بفرق بسيط جدا عن الصح ويبقى انت مش بتستفيد منه. فلازم يكون في حد مشرف وشايفك ومتابع معاك كل خطوه انت بتعملها، او ان البروجرام او التمرين او الخطه العلاجيه اللي انت ماشي بيها هي الخطه العلاجيه اللي كل المرضى اللي معاك شغالين بيها، من غير تنوع، من غير استهداف المشكله اللي عندك. وده غالبا بيرجع لان مفيش تشخيص كويس من الاول، فاحنا ما بنبقاش عارفين نركز على ايه، بيبقى كله بيتوصف له نفس الحاجه، وغالبا ده برده مش طريقه تستفاد بيها. لو مفيش خطه انت ماشي عليها، او الدكتور مش بيعلمك عن حالتك ويفهمك انت فين وهتبقى فين وايه المشكله اللي عندك وتفاصيلها واعراضها ومشاكلها وازاي تتعامل معاها، لو الدكتور مش بيقول لك الحاجات دي كلها فده مش صح. جزء من خطه العلاج ان احنا بنعلم ونثقف المريض عن حالته وازاي يتعامل معاها. واخر ريد فلاج، وده انت نفسك المفروض تلاحظه، وهو ان مفيش تطور، ان انت بتقعد تروح جلسات اسابيع ورا اسابيع، ويتحط لك اجهزه ويتحط لك لمبه ويتحط لك
نفسك وكل الحاجات اللي انت بتحبها وبتدفع فلوس ومش بتستفيد ومش حاسس باي فرق. ده ريد فلاج كبير جدا. بس قبل ما تحكم ان انت مش بتتطور وان انت بتروح على الفاضي، فاحنا محتاجين من الدكتور بتاعك انه يكون بيقيس مدى تطورك، مش علاج لا نهائي. وايوه انا قلت بيقيس عشان احنا عندنا وسائل وطرق بنستخدمها عشان نعرف بيها نحدد بعد فتره من العلاج احنا بنتطور ولا مش بنتطور. عشان ممكن تكون انت بعد اسبوعين 3 حاسس ان انت مش متطور، مع ان انت في الحقيقه ممكن تكون متطور بس انت مش واخد بالك. فلازم يكون الدكتور عامل لك طريقه قياس نعرف بيها التطور والتحسن، كده نبقى عارفين احنا ماشيين على التراك الصح ولا لا، سواء ليك او للدكتور. فلازم تكون عارف انت بتروح العياده تتحسن ولا بتروح العياده بس. وبما ان كل اللي فات ده كان مشاكل انت ممكن تواجهها او تلاقيها في الدكتور او في العياده او في الخدمه اللي متقدمه لك، فخليني اقول لك حاجه واحده مطلوبه منك، وهي حاجه واحده وبسيطه بس دي اساسيه جدا، ولو انت مش بتعملها ما تستناش انك تتطور ولا تتحسن ولا تخف ولا اي حاجه من اللي احنا قلناها دي هتفرق معاك. وهي الكومبلاينس او الطواعيه، او انك تلتزم فعلا بالجلسات والتمارين. التمارين خصوصا التمارين المنزليه، عشان زي ما حدش بيبقى شايفك فيها وانت لازم تكون بتعملها. خلينا افكرك تاني ان الدواء بتاعك هو التمارين. فانت لو الدكتور بيطلب منك حاجه وانت مش بتعملها ومش ملتزم عليها، يبقى انت بتدفع فلوس وبتضيع وقت ومجهود وكل حاجه على الفاضي. اخر حاجه، هل ممكن اصلا العلاج الطبيعي يكون ملوش لازمه في حالتي؟ ايوه، في حاجات بيبقى المكان او المنطقه او المفصل او الحاجه اللي فيها المشكله فعلا باظت واتدمرت بشكل كبير جدا، وهنا بنبدا نلجا للجراحه. في الحاله دي العلاج الطبيعي مش هيبقى مفيد ليك قوي. او الامراض العصبيه الشديده اللي ممكن يكون فيها حصل دامج او الدنيا باظت خالص، او حتى لو انت متشخص غلط زي ما قلنا في المراره، فانت قاعد تتعالج في حاجه مش تبع العلاج الطبيعي وهي اصلا اساسها حاجه تانية خالص. ومن هنا بيجي زي ما قلنا في الاول التشخيص الصح المظبوط اللي بناء عليه بنحدد العلاج وخطواته الصح. العلاج الطبيعي مهم جدا، اساسي جدا، وحاجه احنا ما نقدرش نستغنى عنها، لا انا ولا انتوا ولا اي حاجه، كلنا بنحتاجه وهنفضل نحتاجه. بس لو هتعمله فاعمله صح.